كل واحد يركز في ورقته، اللي اشوفه بيتكلم او بيخش. ايه ده انت بتغش؟ فاضل سنه واحده تطلع بره. خلاص. عندك دليل اني غشيت؟ طبعا لا، عشان البرشام دلوقتي جوه معدتي. مس منى، استاذ هيثم، ما تتكلميش مع حد وسيبي الورق. حضري محضر غش. ما تتكلميش مع حد تاني ونقلي في اي مشكله. بحبك. وهي ناقصه اعرف على الصبح كل يوم عيب. انت تاني؟ ده ما كانش انا. استخدمت تقنية الاستنساخ، دي كانت نسختي الملتحية. جبان. مش كده وبس، حتى الورقة اللي بلعتها في الامتحان كلكم فاكرينها برشامة، لكن في الحقيقة دي ورقة مكتوب فيها رقمي. توقعت كل تحركاتك عشان اعرف اوصل لها الورقة. زمانها دلوقتي بتقراها وبتسجل رقمي. اثبت مكانك. انت ما تعرفش اللي بيني وبين منى. كل ذكرياتي موجودة مع منى، ده هي حبي الأول والأخير. أنا باجي أمتحن هنا عشان خاطرها، عشان أعرف كل ذكرياتي معاها. صحيح، ما تقولش. كنت هنسى. أنا ما اسميش أحمد، ما تقولش. أنا اسمي عبد الستار. يا سلام يا سلام يا سلام، دي الخيانة. هيثم أنا مستني. ابعدي يا منى، لازم أخد نفس التاني. أنا عايز مفتاح، عاوز إيه تاني؟ التحذير الأخير، ابعدي عني. أنا عايز مس منى، أنا بكرهك فشخ. أنا طلع عيب. أنت بالنسبة لي مجرد كوبري. اسكت. أنا استغليت حبك عشان أوصل لأستاذ هيثم وخليه ياخد الورقة اللي يكتب فيها رقمه. الورقة دي مقطوعة من مذكرة حلوة وأوريها لك. المذكرة دي أي حد بيكتب رقمه فيها يموت بعد 40 ثانية. فاضل لك 8 ثواني ويوسفني أقول لك إن دي آخر حاجة هتقدر تشوفها.